الشعب السوري بيكرهوك يا ماهر قل لأخوك الشعب السوري بيكرهوك يا بشار قل لأخوك الشعب السوري بيكرهوك يا بشار قل لأخوك الشعب السوري بيكرهوك حسني مبارك بيناديك بالسجن بيستنيك حسني مبارك بيناديك بالسجن بيستنيك يا للعار يا للعار بشار يضرب شعبه بنار يا للعار يا للعار بشار يضرب شعبه بنار الجالية السورية وأبناء الشعب السوري المتواجد بقبرص جالي يعبر يا شباب يعبر عن أقل ما يستطيع يوصل كلمة حق لكل شرفاء وأحرار العالم بأن هذا الشعب لن يصمت عن أيادي التي تقتله يا شباب لم تعد مطالب الشعب الحرية يلا يا شباب لأن هذا النظام عودنا على مدى 40 عاما الماضية أنه لا مصداقية له أنه سيستمر في سلب حرية الشعب إلى ما لا نهاية فلذلك قرر الشعب أنه لن يستطيع أن يكمل مع هذا النظام على هذا النظام أن يسلم أوراقه ويرحل قبل أن يحاسب وإلا فإن أيادي الشعب السوري عندما تتمكن من هذا النظام فإنها ستبطش به أكثر ما كان يبطش شكرا يا شباب ولأول مرة الشعب السوري يتوحد على هدف واحد
وهو إزالة هذا النظام. المطلب الأول والأخير للشعب السوري إسقاط هذا النظام. الشعب يريد إسقاط النظام. الشعب يريد إسقاط النظام. الشعب يريد إسقاط النظام. هذه الجموع المباركة خرجت لتقول لأهلنا في سوريا أننا معكم بدمائنا وبأرواحنا وبأجسادنا وبقلوبنا، فلن نسكت عن هذا الضيم الذي حل بكم. ونقول لهذا النظام الفاسد ولهذه الحكومة الغبية التي ما استطاعت أن تعتبر بسابقتها من شين العابدين ومن الله مبارك، نقول قد فات الأوان عن كل شيء، ولن نقبل بأقل من إسقاط النظام ومحاسبته. الشعب يريد إسقاط النظام. الشعب يريد إسقاط النظام. لقد جئنا إلى هنا نطالب بشار الأسد بأمر شبيحته بالتوقف الفوري لأعمال العنف والقمع البربرية الممارسة ضد شعبنا العظيم في سوريا، ذلك الشعب العظيم الذي اقتصمت كرامته وسلبت حريته وجرد من أبسط حقوقه كإنسان، فعاش ذليل مضطهد وحرم من خيرات بلاده التي سلبت من قبل النظام السوري وأعوانه أمثال رامي مخلوق الذي يمتص دماء شعبنا المظلوم كل يوم. كما نطالب الإعلام السوري بالكف عن تزوير الحقائق وبث الفتن والكذب ونقل الصورة الحقيقية لما يجري في سوريا. جئنا إلى هنا سوريون علويون سنة ودروز ومسيح وشيعة ومن كل طائفة، نهتف بصوت واحد ومن قلب واحد ومن روح واحدة التي عذبت وذلت وقمعت على مدى عقود، ونقول لبشار الأسد ارحل، غادر بلادي بالعجل وارحل، غادر بلادي بالعجل فحكمك قد أفل. يا بلطجي لقد مدى ليلة الطغاة بما حمل، فأتى الصبح فلن ترى لذة السواحل ولا الجبل، اسرع وسارع وارتحل، عهد طواغيك ارتحل، هرب نصوصك جميعهم، فالشعب باقي ولم يزل، والشعب باقي ولم يزل. الموت ولا المزلة، الموت ولا المزلة، الموت.